السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دوزتوا عيدكم؟ مزيان، بخير، هانيين؟ كي غاديين مع شي صهد؟ عندكم شي صهد في مدينتكم ولا شوية؟ المهم حنا اخوتي هنايا في فاس راه عندنا الحرارة الصراحة، يعني معروف فاس كيكون الصهد بزاف. اي والله يبرد علينا وصافي، هادشي اللي كاين، اللي جا في وقته ما يتلام كي تيقولوا. كما كتشوفوا فاليوم جبت لكم باش نوريكم الطريقة ديال القديد اللي كندير انا، القديد ديال الخليع باش كنخلعو. معروفة القديد ديال فاسا كي تيقولوا، ماشي القديد اللي يعني كنديروه باش كنبقاو غير نطيبوه مرة مرة في الطياب ولا شي حاجة، لا هذا يعني باش كنديروا الخليع. كما شفتوا معايا فهنا عندي، وكما شفتوا معايا فهنا عندي اللحيمه. هنا كما شفتوا اللحيمه راه ما فيها لا عظم لا حتى حاجة، غير اللحيمه فقط، يعني داك الشحيمه اللي لاصقه فيها وصافي. وكما شفتوا راه مقطعاها اشرطه طوالين هكا باش فاش كتنشر يعني كتجي ساهله. كما شفتوا فانا هذا هو الخلع ديالي، هذا هو الكديد ديالي، يعني درتي واحد شوية المهم الفال وصافي كنت نقولوا. المهم c'est ضروري في كل عيد خاصني ضروري ندير شوية ديال القديد باش ندير به الخليع. ايوا كما شفتوا هنايا بالنسبة للتوابل كما كتشوفوا فانا عندي القزبر اليابس راه déjà نقيته وطحنته. هنا كما شفتوا عندي دقه ديال الثومه. كما شفتوا بالنسبة للقطع هادو هما القطع هكا دايرين كله غادي هكاك مقطعه هكاك في ديك الطول هكاك، وهكا كيكون القديد راه معروف كيتقطع طويول. وكما قلت لكم فالثومه دايرة دقه ديال الثومه دقيتها مزيان، حيت ضروري الثومه تكثروا منها وتكثروا كاع التوابل، لا من القزبر اليابس لا من الثومه لا من الملحة لا من الكمون، هادشي غير كثروا منه اخوتي، يعني راه باش ما كيضر ما كيضيع ما والو، باش كيبقى القديد زوين. كما شفتوا هنا عندي الملحة، هنا عندي الكمون، وكذلك عندي هنا نص كاس ديال الزيت ما بين البلدية والروميه مخلط، وعندي كذلك الخل. هاد المكونات كاملين كنخلطهم وعاد كنشرمل داك الحيمه ديالي. كما شفتوا فهاد غادي نخليه تقريبا فاش نشرملو. انا دابا هنايا شرملته دابا عندي العشية، شرملته في العشية وخليته بات الليلة كاملة ولا غد لي الصباح. فغير نوض في الصباح بكري هو الاول غادي نسبق منه، غادي ننشرو وغادي نخليه حتى يبس على خاطر خاطرو. من يبس فاكيد غادي ديك الساعات غادي ندير به الخليع ديالي، فاكيد راني غادي نشاركو معكم منين نبغي نصوب الخليع عاوتاني كذلك. وكما شفتوه قبلوا على هذا la vidéo هذا، قبلوا على اختكم راه هذا هو اللي شاد ليا التليفون، فراه كيسعسع كيزعزع بزاف يدي كتزعزع بزاف في هذا الفيديو. قبلوا على هذا الفيديو صافي، فقلت تا بغيت هذا وقلت ضروري نشارك معكم القديد ديالي. فقلت لي مالا واخا ما عنديش كي ندير، ولكن هو قال لي غادي نجد لك ماما انا نصور لك التليفون، انا نصور لك، بقيت يرغبني. عطيته التليفون ولكن يدو كتزعزع بزاف، كيزعزع يديه بزاف. mais يقبلوا على هاد la vidéo اخوتي. المهم الى فيديو طلع ادم ولا هبط ديال ادم. وكما شفتوا ما تنساوش اختكم الى طلع لكم هاد اللي طلع ليه هاد الفيديو ما ينساش يدير لي like، ديروا لي like وخليوا شي تعليق يكون زوين. ولا اول مرة كيشوف القناة ديال يوميات ام ادم فما ينساش يدير واحد l'abonné ويفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. وهذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، تبعوه معنا من الاول حتى الاخر. وفلما لا اللي عجبو الفيديو وبغى يبارطاجيه مع الاهل والاحباب اللي تاعهم الفائدة يبارطاجيه. فهذه هي التتبيله المعروفة ديال القديد اللي الناس كيديروا به الخليع ديال فاس، معروف الخليع عند فاس راه معروف ضروري لاحقوا طريقه كتيقولوا. فما تنساوناش بالتعاليق الزوينين، ما تنساوناش. كما شفتوا انا راني déjà خلطته هنايا، فخليته كما قلت لكم اخوتي. وفي الصباح ان شاء الله نتسبقت منه هو الاول. دابا هذا الصباح، دابا شي 8:30 ديال الصباح ولا 9. نشرته كما شفتوا. وكان هذا هو la vidéo ديال اليوم. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، والى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم، الى اللقاء.